Shada FM. La radio que j'aime. كنت كنتمنى تلاقى بشي وماشي كنتمنى كان غنتفرح انا كنت من الامنيات كنقول لك من الامنيات الكبرى ديالي انني نتلاقى بسيدنا وفاش لقيت معاه كنقول لك كنت رعد وكنهضر معاه المشكله ماشي غير الهضره والتصويره انا درت سناب قلت لي بغيت ندير سناب وتصورت معاه وكانت ما نعسش هذيك الليله قسما بالله ما نعس ايوا شنقول لك الله يعطيها لكل مسلم الله يعطيها لكل حبيب الله يعطيها لكل حبيب عندك بزاف ديال لي باغودي على سعد المجرد يس سعد المجرد كيشوف لي باغودي ديالك بزاف سعد المجرد شنو كيمثل لك اول حاجه كنقول اول حاجه الا بغيت نهضر على سعد المجرد انا بيج فان ديال المجرد اول حاجه ثاني حاجه غنقول الله يطلق صراحه من هذا المنبر وحنا كاملين متضامنين معاه وكل ناس سعد المجرد الا هضرنا على سعد انا كنقول انني انا واحد الانسان اللي الله بادي في الدومين وكنلقى واحد اللي واصل اون فيديت اللي باش يدير ان كونسير في تونس ويغني لا باغودي ديالي في تونس الباغودي ديالك لي انت مشرمي انت معلم ودايوغ راه تشافت وقيله شي 4 مليون 5 وقيله شي 4 مليون ونص ديال لي في فهذا هذا الشيء يدل على شيء يدل على الاستمراريه وخاصني نبرهن على انني هذاك الشيء ما جاش غير بالصدفه جاب موهبه وجاب خدمه وجاب صهير وهذاك الشيء والمجرد كنت درت واحد الفيديو صغيره على المجرد كنقول فيها متضامن معاه ولكن درتها بطريقه زوينه كنت قلت ليه ما تخافش وانا معاك ما تقولش لمن نشكي حيت الشكوى على الله وكلنا داعين معاك حيت راه ما يمكنش امبوسيبل تكون وصاتك وقالت لك الوالده ما تربي كبده ماشي اي وحده ما تكونش غافل وتغلط حيت في اخر المطاف غتطلع هي اللي غلطانه وانا ما يمكن احنا كنثقوا في الفنان ديالنا انت ماشي سهل وراك معلم وغنقول جوج كلمات وسالينا سالينا مجرد ما يجيش ويطيح واعماله صعيب يديهم الريح ولا قلت شي كلمه في حقك اخويا سعد المجرد عرف راسك باللي راك عزيز وغالي انت سويت بارك الله برافو برافو قلت لك فدوه شنو قلنا بديت اول سكتش في 2012 بديت اول سكتش كان الفيستيفال سميتو كازا اونفا داكور وكنت شاركت فيه وباقي ما عارفش باقي كنقول واش هاد الحشمه اللي واش هاد التصنطيحه اللي فيا غتنجمني قدام شي جمهور ولا والو وقلت غنكتب سكيتش كتبت واحد السكيتش على الدروبه ديال كازا وقلت غادي نطلع وغادي نقول كل واحد فين ساكن وغادي غادي نقدموا لهم فكل واحد قلت لي فين ساكن شي قال لي بورغون شي قال لي الدجاج ما شوف سميتو فاش طلعت لاسين مخلوع ولو تخاكو اول مره سيغ سين كانت في 2012 وجاب الله تيسير وعرفت راسي باللي انا راه ديال هذا الشيء وديت الدوزيام بري خديتي لو دوزيام من موراه هيت المفتاح اللي كان دو بريمير وهو راه صديق ديالي من هذا المنبر كنوجه ليه تحيه دايوغ بغيت نسولك على الاصدقاء ديالك في لو دومين شكون هما وشكون القدوه ديالك في لو دومين ارتستيك القدوه لاي شخص قدوه كتعرف غنتسول هاد السؤالات لاي شخص قدوه اللي ما هذاك اللي ما عندوش ليدول تيكون عندي ليدول انا عندك ليدول عندي ليدول في الفكاهه شكون عندي في المغرب وخارج المغرب عندي خارج المغرب قاد الملح وفي المغرب حسن الفد وايكو مني كتانسبيرا من شي حاجه بحال دابا من لونتوراج ديالك غتشوف شي حوايج اللي خصك ضروري تهضر عليهم في بحال دابا الدور بيه مثلا الى دنا عاويلي الدور بيه لقينا هذيك الدور بيه راه كلمه عفويه عاديه راه عاديه ولكن انا كيفاش جبدتها وحطيتها في سكيتش انني شفت مره كتقول شي واحد جاي تبرى من مره وكتقول ليه ولاش الدور بيه كيقول لها راه ترى كيف لا راه خالتي راه كان لاصق في كاميو راه اعتقته راه حرق نادر والدور بيه راه حرق نادر والدور بيه دونك ديك الدور بيه راه اللي سمعتيها كتقول هذيك المره غتجيك عاديه ولكن لنقلناها بحرفيه وفنيه وحطيناها في سكيتش كتولي كتبان حاجه اخرى كتولي كتبان كتضحك على سبيل المثال قلت هذا الكاك ديال الدربي ولكن راه كاين دي فان اخرين وكاين دي كاك اخرين اللي ممكن تشوفهم في لونتوراج ديالك وتحطهم في سكيتش ويكونوا دي كاك فور ولاي واحد كيطرق لواحد الموضوع الا وكيعرف راسو راه غادي يهضر عليه بطريقه ديالو هو انا لو سبيكتاكل ديالي غادي نهضر عليه غادي نهضر على حياتي ولكن مغاير غادي مهم كاين جميل الله بحال غنديروا دابا نبدا اشرب الميكرو
لا والله العظيم الى الى غنهضر على دي زيتاب درتهم في حياتي زوينين بحال الحب بحال كيفاش بلغت على بحال كيفاش اول مره تشديت في الصافيط المهم شي حويجات اللي حيت انا طالع الصافيط طالع لي شي بلانات واش هادشي بصح والله لا بصح دابا حنا الضيف ديالنا طالع في الصافيط طالع في الصافيط كي درتي ليها طالع في الصافيط ما عمرني طلعت في ديال الترونسبور سكولير عمرني ما عمرك طلعتي في الترونسبور سكولير طلعتي في الصافيط طلعت في الصافيط الواشمه هذيك الفارغونيت اللي هي علاش طلعتي في الفارغونيت كنت تشابهت ليهم انا وجهي شويه ظلموك ظلموني ظلموني تشابهت ليهم شنو قالوا لي واش تا ولا تخلعت طب ربي ما نتفك معاك قال لي راه لاكارت في دربكم كنتي واقف واقف مع الدراري الدراري ما كيديروا والو والو سير لهنا زعما خاوين داكشي ما هذا شوف واقف جا قال لي لاكارت قلت ليه لاكارت لاكارت انا طريقه انا الفوبيا انا اللي شفت سطافيط بحال شي سرق زيت شاف البايغو خسرت القضيه راه كنت خلع من موبيد الحشرات من موبيد الحشرات موبيد الحشرات واللي زوين ان فاش جا عندي قال لي لاكارت انا كنت خلع من البوليس وقال لي لاكارت انا عندي ولكن باش الطريقه باش قال لي نسيت واش عندي دابا علاش المغاربه تيخافوا من البوليس وحيت كله وشنو داير كاين اللي كيخاف انا ضروري شي كلشي انا ما خفت ما عنديش علاش نخاف وخفت هذا هو المشكل قال لي قال لي لاكارت ما عنديش هي راه عندي وقلت لي راه ما عنديش طلعت لقيت وحده مسكينه ما عرفتش قلت لها ما لقيت هي بقات كتبكي طلعوني لقيت واحد اخر عاوتاني حتى هو قلت لي مالك قال لي ما لقاش لي صاص الموتور طلعوني هو طلعوا الموتور ولقيت واحد انسان هذاك واحد كيشبه لهيفا ماجيك تاو قلت لي مالك لي طلعوني ظلموني ولا هاك لوق بسم الله موسكا عمرني كنت نصحاب البنان كيتمص موسكا زوين الله يلا تاخذي عمرت وليك شي ولاك غنديروا فقره ديال التفاح ان شاء الله انت كتبوا عليك فواحد المجله الكترونيه فواحد لو سيت الكترونيك اييه داكشي فهمتي عندهم لو سيريو وكتبوا لك ان جينوم ايميت عثمان مولين ماك مع عثمان مولين مول بندير دابا حنا في البنان مجمولين نمشيو مولين مولين هذاك السيد كيجيني هنا ديال البنان ديال اتاي ديال البن انا مولين كيجيني ولكن اش غادي نقول لك مولين لا قول لي مال مولين مولين انا بغيت نقلدو علاش بغيتي تقلد بغيت نقلد هذاك انسبيراك لا عجبني كيفاش كيدير البندير هذاك المعفر هي انا معفر تعفر بشويه هي سيلو مزغبه تدير مزغبه يا جلالي واحد مرته مزيره ماشي مزيره هو اللي مزيره معكس ايه ومعكس ديال اقصى درجه معكس كيقول لها فاطمه جيبي لي بيضه مسلوقه كتجيبها لي مسكينه مسلوقه كيقول لها لا بغيتها انا مقليه كيقول لها فاطمه جيبي لي بيضه مقليه مسكينه كتعذب وتمشي تصاوب عليه مقليه كيف بغا كتجيبها لي كيقول لها لا بغيتها مسلوقه فاطمه جيبي لي بيضه مسلوقه كتجيب لي مسلوقه كيقول لها لا بغيتها مقليه معذبه روفيكس واحد النهار قالت غادي نديرهم لي بجوج قال لها فاطمه جيبي لي بيضه مسلوقه جابت ليه المسلوقه وجابت ليه المقليه ما عنده مين يشدها وقال لا هاد اللي مقليه بغيتها مسلوقه وهاد اللي مسلوقه بغيتها مقليه وصافي ما يتشدش شاد اف ام لا راديو كو جيم